حبوباتي صباح الخير، وش راكم؟ بخير لاباس الحمد لله، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال وبصحة جيدة يا رب العالمين. خياتي وخواتاتي نقول لكم نهاركم زين، نهاركم مبروك، نهاركم معطر بذكر الله. حبوبات قلبي، يلا قبل ما نبداو la vidéo تاع اليوم يلا نصليو على النبي عليه الف صلاة والسلام، هكا باش نتاجر انا وانتوما ونشوفوا la vidéo وندو حسنة ان شاء الله. خياتي قبل ما نبدا la vidéo نقول لكم هاي لك la vidéo، قلت لكم عفوا la vidéo، هاي لك الرقم الهاتف نتاع ال bijoutier صدى عادل المتواجد بتلمسان ولاية مغنية، لا لا مغنية ولاية تلمسان. Voilà خياتي، تقدروا تتواصلوا معاهم، تقدروا تفرسيو لهم ويبعثوا لكم القطع نتاعكم لحد عندكم. كاين التوصيل 58 ولاية، بالطبع راح يكون التوصيل بالفاتوره، بال cachet نتاع المحل، راح تكون شحال فيه ال grammage، شحال فيه ال grammage، شحال فيه واش من نوع تاع الذهب، ايطالي ولا محلي. L'essentiel راح تكون كلش قدامك تشوفيه وتقرايه وكلش garanti، ما كلاه كاع تخافي. كيما راكم تشوفوا هاد le bracelet 12 مليون و800، voilà كيما راكم تشوفوا فيه في super luxe، حاجة شابه solide au top. وجبت لكم ثاني اللويز اللي راهو ولا à la mode ولا tendance ولا راهو بكثرة. شوفوا الاشكال اللي راهم ماهمش كيما كانوا بكري، دوكا ولينا نقدروا نديروا الخاتم تاع اللويزه ديريه ل tous les jours، ما راهوش محدد للمناسبات ولا محدد، تقدري ديريه كل يوم. شوفوا الاشكال، شوفوا النوع هذا شحال عجبني، صراحة حاجة top du top، حاجة présentable بالطبع، وكي ديريها في يدك تواتي. وراهو كيما قلت لكم راهو à la mode، اللويز عاود ولا بكثرة ثاني. وشنو حاجة برك نقول لكم، الشكل ولا الموديل، انت اللي حبيتي تكوني تعرفي تخيري الموديل اللي راكي رايحة تديه bien sûr. هنايا جبت لكم voilà هاي لك la facture، le cachet، النوع تاع الذهب، هاي لك كيما هذوما داو سلسلة، هاي لك 18 carats في ال super luxe، يكتبوا لك كلش في la facture تاعك، يتسمى ما كان حتى خوف كيما اي bijouterie تشري من عنده. قلت لكم التوصيل 48 ولا 40، 58 ولاية، انا مازلت في 48، 58 ولاية. Voilà la livraison، donc تقدروا تفرسيو لهم صراحة، حاجة confiance وحاجه مكله، ماشي كاع اللي تخافوها. وجبت لكم الحاجة قنبلة الموسم، قنبلة 2023، هاد les chaînes ب les gourmettes تاعهم اللي راهم fermeture تاعهم ولا الغليق تاعهم، voilà يجي من القدام. شوفوا شحال شابين حاجة، شوفوا كاين كاع الاوزان، انا راني نوريكم في les modèles mais بصح كاين كامل الاوزان. شوفوا هذوما اللي عندها ذهب ولا حبت تبدل ولا، ننصحها بهاد السناسل mais يكونوا شوية ثقال. هذه كي تديريها ما راكيش راح تبدليها، هذه ما تفناش، هذه تقعد تتوارثها الاجيال، تخليها لبنتك وبنتك تخليها لبنتها. Voilà كاين كيما راكم تشوفوا 59.8، non هذه normalement 30 غرام. L'essentiel شوفوا اي موديل حبيتوه تقدروا ديروا capture d'écran وتبحثوا لهم. Voilà هنا كاين السلسلة وكاين ال gourmette، السلسلة 38.20 وال gourmette 18.50 غرام. Voilà شوفوا كاين كامل، قلت لكم كامل الاشكال وكامل الانواع. كيما هذه السلسلة 135 غرام فاصل 17 وال gourmette 64.30 غرام. شوفوا حاجة top du top du top، كي راكم تشوفوا فيها صراحة حاجة présentable وبالطبع. وانا دائما نقول لكم ونعاود لكم، نقول لكم الذهب نروحوا معاه غير بالعقل، نشرو غير بالعقل غير بشوية. اللي ما عندهاش كامل وما قدرتش كامل، كيما دائما ودائما نقول لكم لازم ديروا ال bon المفتوح، لازم انتي ديري في راسك باللي c'est bon نحل، ندير bon مفتوح عند bijoutier، ولا ديري شحيحة في دارك ولا دوك تاع الحديد باش ما تحليهاش. وانا نقول لكم طريقه، une fois يدخلك هذاك المدخول تاعك ولا اي زعما شهرية ولا شهرية راجلك ولا شهريتك ولا المدخول اللي نصيب اللي كتبو ربي في ذاك النهار، في ذيك اللحظه، في ذاك الحين، تروحي تحطي النصيب اللي كتبه لك ربي، 200,000، 300,000، ça dépend انتي واش تقدري تحطيه وديريه. يعني هذا تخليه spécialement باش نشري به حاجة ذهب. شوفوا البنات، les bracelets هذوما اللي راهم tendance، اللي راهم Van Cleef، يعني تخافل صراحه، ولا اروع. انا عندي منهم، عندي parure في trèfle، voilà. donc واش نقول لكم، يعني هذوما تاع كل يوم، كاين اللي ب les pierres، كاين اللي sans pierres، voilà. هاولي كيما هذايا ال clou، bracelet تاع ال clou، voilà. انا ثاني عندي واحد منه، عندي شحال من اللي شريتو. هذا فيه 5 غرامات فاصل 96، كما راكم تشوفوا la facture، حاجة confiance، حاجة ما شاء الله. يعني واش نقول لكم، اللي راهم هنا في les environs نقول لكم تقدروا يديروا لكم التوصيل، واللي راهم قراب، يعني اللي راهم في الغرب، من جهة من شاف انايا سيدي بالعباس، وهران، راهم يتبعوني بزاف مشتركات مثل نقول لكم تقدروا تشقاو ليهم، ما راهمش بعاد عليكم صراحه، ولا اروع. عندهم غير لوكس، تصيبوا عندهم l'affaire، تصيبوا عندهم المستعمل، تصيبوا عندهم الجديد، تصيبوا عندهم صراحة ولا اروع. شوفوا شحال شابين. يعني واش نقول لكم، اللي قدروا ربي يشري حاجة يشري بالحويجات صغار، معليش، l'essentiel ديري حاجة ذهب في يدك، ما تخليش يدك فارغه، ما تخليش وديناتك اكرمكم الله فارغين. ديروا يا لو كان حاجة صغيره، يا لو كان حاجات بسيطين اللي تقدروا عليهم، معليش، بالقليل نديروا الكثير ان شاء الله. نقول لكم essaye انتي تبني روحك بروحك، ما تسنايش الناس تبنيك ولا تقول لك ديري ولا ما ديريش، انتي ديري. صدقوني نهار اللي تسحقي ذاك الدور ولا نهار اللي تحبي ذاك الدور تسحقيه، صدقيني ترفدي ذيك الحاجه، تروحي تبيعيها، ديري بها وتحلي بابك اللي راكي حباتو، يعني الباب المغلوق انت تحلية بدراهمك يا لو كان بالحاجات القلال. قلت لكم خياتي ما تعجوا، شوفوا هذوك 100,000، 200,000، والله العظيم غير يروحوا ويتخسروا. ما كاش كيما الحاجة تاع الذهب ديريها وتصيبيها للعقوبة، يا لو كان حاجة صغار تستهزاي بيهم، يا لو كان مانيش عارفة حاجة تاع مليون، je sais pas. كاين هذاك اللويز السلطاني هذاك الخفيف تاع 1 غرام، تقدري تشري هذاك وتخبيه، زعما الا تلفت لك كاع. ولا اللي ما عندهاش كامل دير تشري خويتمات تاع 1,800,000، 1,5 مليون، تشري je sais pas انا من نكشات صغار راهم كاينين مليون يهبلوا، والله حاجة ما تصرالهم. كيما هذو اللي راكم تشوفوا فيهم، ال motif 21,400,000، ال motif بالخاتم تاعو، voilà. واش نقول لكم خياتي، نقول لكم ديروا شوية قلب وما تعزوش، وصدقوني والله العظيم غير تصيبوا روحكم درتوا حاجات شابين وبزاف يعني انيقين. هنا جبت لكم الاسماوات، كاين كامل الاسماوات اللي حبيتوهم، جبت لكم يعني نموذج ولا يعني les modèles اللي راهم اللي كاينين، voilà. هنايا كيما راكم تشوفوا Van Cleef طليانيه في ال super luxe، في ال trèfle، كيما راكم تشوفوا parure 20,600,000، 20,600,000. واش نقول لكم، les boucles à vis، كاين la gourmette والسنسله والخاتم كيما راكم تشوفوا، يعني هادو ما ينداروا كل يوم كي ديريهم، voilà. انا اللي عندي هكا دايرين، mais السنسله فيها ثلاثة وردات وال gourmette فيها ثلاثة وردات، voilà. واش نقول لكم خياتي، نتمنى من كل قلبي ان شاء الله ربي يرزق كل وحده. نقول لكم ديروا القلب وما تكرهوش وما تعجزوش. كما كنتم تشوفوا هذا تاع اللويز 5,900,000، 18 carats، عند bijoutier صدر عادل كما راكم تشوفوا، المتواجد في مغنيه ولاية تلمسان. واش نقول لكم خياتي، نقول لكم ان شاء الله يا ربي يرزق.